بشغف يسبق صافرة البداية انطلق المعسكر التدريبي الداخلي لحكام النخبة بالاتحاد القطري لكرة القدم، والممتد حتى 18 من أغسطس الحالي، ليرسم ملامح الجاهزية القصوى لموسم كروي جديد، ويضمن افتتاحية تليق بطموحات الكرة القطرية. طبعا الكل عارف كمستوى التحكيم في دولة قطر مستوى عالي جدا، سواء إشادة كانت من الفيفا والاتحاد الآسيوي على مستوى الحكام. نطمح أن شاء الله مواصلة واستمرارية إن شاء الله، أن يكونون حكامنا في أفضل المستويات إن شاء الله خلال المواسم الجاية إن شاء الله، وهذا الموسم تحديدا، وفي جميع البطولات سواء المحلية أو الدولية. يتحرك قضاة الملاعب وفق خطة إعداد متقنة انطلقت بجلسات تحليلية دقيقة تشرح الحالات التحكيمية وتضبط ساعات القانون. وقد وضعت المحاضرات التطبيقية سيناريوهات محاكاة لتقنية الفيديو المساعد لضمان أعلى درجات العدالة الكروية، كما تطرقت إلى المحاضرات فنية وتحليلية مكثفة، بالإضافة إلى الجانب العملي الذي سيحتضنه ملعب لوسيل المونديالي. بالنسبة للمعسكر، أو معسكر يعتبر محطة مهمة جدا في محطات الموسمين، لم تكن المحطة الأهم يعني بالنسبة لنا، لأنها تعطينا بوادر الاستعداد الفني والطبي، وعلى مستوى اللياقة البدنية، وعلى مستوى التكنولوجيا، وعلى المستوى النفسي. نجهز الحكام في هذه الجوانب كلها. فالمعسكر من 7 إلى 18 عندنا 70 حكم من حكام النخبة، بين حكم وحكم مساعد وحكام الفي ار. يأتي هذا المعسكر تحضيرا لمواجهة رزنامة استثنائية تشهد ولادة بطولات جديدة QSL2 و QSL3، حيث سيضع المعسكر حكامنا في جاهزية تامة ليكونوا صمام الأمان لعدالة كروية مطلقة تقود موسما استثنائيا. لمركز أخبار قنوات الكاس، جمال الشيباني.